السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصاري. النهاردة مع بعض هنعمل آه، تشبيك الجاكيت أو السترة اللي بنعملها من غير كمام. الجزء ده جزء الرقبة اللي هنعمله مع بعض. تمام، يعني بنقفل حوالين الرقبة بحيث نطلع الرقبة معانا هي 7، فبنطلعها 7 بالوحدات والنص وحدة اللي حوالين الرقبة. تمام، بنعملها مع بعض خطوة بخطوة ووحدة بوحدة، بنوصلها مع بعض ازاي وبنعرف طريقة التشبيك. بنفس الوقت بنعمل خطوة التشبيك مع تحديد الأماكن بالظبط علشان نقدر نعمل مع بعض. عملنا التشبيك مع بعض نص الوحدة دي مع 3 وحدات، وده اعتبرنا مثلا الظهر او كده، او هي الظهر عشان الوش هنسبقه دلوقتي مع بعض. خطوة بخطوة برضو، مش هنروح في اي حتة. وكل يوم بننزل فيديوهين عشان يبقى الموضوع بسيط عليكم وسهل ومعانا خطوة بخطوة. تمام، كان في سؤال قلنا الحلقة اللي فاتت وكلمنا وقلنا السؤال: من هم ما هي أسماء أبناء وبنات النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ وإجابة السؤال: الأولاد القاسم وعبد الله وإبراهيم، ومن البنات رقية وأم كلثوم وزينب وفاطمة. وإحنا عارفين إن الأولاد محدش فيهم عاش للنبي صلى الله عليه وسلم، كلهم ماتوا وهم أطفال، يعني هم صغيرين، واللي كان موجود كانوا ال4 بنات. إن شاء الله نكون استفدنا مع بعض ونبدأ فيديو النهاردة. وقبل ما نبدأ بنقول سؤال الحلقة النهاردة: من هم أحفاد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم؟ من هم أحفاد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم؟ يا ريت مع بعض نجاوب في التعليقات ونبدأ فيديو النهاردة. الوحدة دي الظهر كده، هنعمل هنا تقريبا هتبقى الكتف يمين وشمال، فهنيجي هنا في الجزء دوت وصلنا وعملنا الوحدة لغاية لما وصلنا الجزء الأخراني والركن ده اللي هنعمل فيه التشبيك. تمام، عملنا 2 هنا جوه في الركن، وهنطلع بسلسلة. وطبعا هنا ده الوش وده الظهر، وده الوش وده الظهر تحت كده، فهاجي هنا وهعمل غرزة حشو. تمام، وهعمل سلسلة وباجي اخد اول عمود في نفس المكان، بس ايه الناحية التانية بعد السلاسل. فباجي ارفع شوية وباجي اخد الناحية التانية، برفع علشان ما تهربش مني الخيط. باجي الاتنين اللي هنا دول اهم 2 في النص، باجي اول واخد واحدة وادخل فيها الخيط بحيث اشبكهم الاتنين مع بعض، وبعدين بعمل تاني واحدة، تاني عمود قصدي، برفع شوية عشان ما تهربش الخيط مني، وباجي في تاني عمود هو وباجي بسحب الخيط وبشبكهم كده مع بعض. تمام، وبعدين اول عمود بقابله بشتغله، وبنفس الطريقة برفع شوية الخيط، واول عمود هنا اهو فوق العمود فوق عمود، اخد كده في الغرزة ال7 دول 2 مع بعض كده، وادخل بالخيط اريح شوية صغيرين، وبعدين اكمل العمود اللي وراه بالشكل ده. تمام، ارفع برضو وادخل في العمود اللي وراه اهو، واطلع بالشكل ده، واجي اشتغل على طول على العواميد اللي فاضله الناحيه التانية اهو كده. ارفع شويه واجي العمود اللي وراه على طول. طبعا الاعداد عندي مهمه جدا عشان الشغل بتاعي يتظبط. لازم يكون عندك قبل ما تكملي الغرزه يكون الاعداد عندك مظبوطه. تمام، ويكون كل الوحدات مثلا لو هتعملي وحدات على بعضيها قبل ما تشبكيها بكون العدد برضو بتاعتها مظبوطة. فأنا بفضل إن أنا أعملها بالشكل ده، بحيث إن أنا عندي الرسمة بتاعتي وعندي مقياس الوحدة أنا قلتلكوا عليها مقاساتها، فأنت بتبقي ظابطة نفسك، وعندك كمان الرسمة بتاعت الوحدات اللي أنت محتاجاها، فبتكوني عارفة مقاس الوحدة. ولو غيرت الخيط بتحددي انت بقى ايه عدد الوحدات بالمقياس اللي انت عايزاه. تمام، بالشكل ده اهو، عشان مقاس الوحدة مهم جدا، عشان ده بيربط معاكي مقاس ايه، مقاس البلوزة اللي انت هتعمليها او الجاكيت. هنكمل مع بعض ورفعنا
كده عملنا العمود بتاعتنا واحدة واحدة بنشبكهم مع بعض. باجي هنا فاضل الاتنين دول، باجي اخد واحدة كده ادخلها بالشكل ده واعمل العمود في النص، واخد واحدة تانية ارفعها كده واخد الغرزة بتاعتي بالشكل ده واعمل العمود التاني. تمام. وبعدين بعمل غرزة وباجي هنا في النص شوية كده اهي، باجي في النص هنا باجي اربط بغرزة حشو في الجزء ده. تمام. تمام كده اهي. بعدين غرزة السلسلة وبرجع تاني اكمل لو حابين هنا في واحدة اهي، نعمل غرزة حشو كده وبنيجي اخد غرزة وباجي اكمل بحيث اكمل شبكة الاتنين دول معايا واكمل هنا العمود والعمود التاني. يبقى انا عملت السبعة دي بتاعت النص والسبعة دي بتاعت الايه الوحدة والسبعة دي كمان معاهم، ودخلت عملت عواميد سوري عملت عواميد بالشكل ده، عمود هنا عمود وفي كل عمود عمود وفي السلسلة عمود. تمام. عمود وفي السلسلة عمود. باجي هنا بعمل منزلقة. انا كده عملت الجزء ايه بتاع اللي هلف على ايه على الكتاف. تمام. عملت جزء منه بالشكل ده اهو. تمام. شايفين الجمال بتاعنا كده زي ما انتم شايفين. عملنا الناحية التانية الناحية دي وشبكنا فيها برضو نفس القصة، هنعمل الناحية دي ونشبك فيها الوحدة بتاعتها. تمام. عملت هنا اتنين عمود بعدين عملت سلسلة وباجي في الحتة هنا طبعا الوش وهنا الوش وهنا الظهر كده، باجي في الجزء اللي انا شبكت فيه الاتنين التانيين هنا في غرزة الحشو دي بشبك فيها التانية. تمام. وبعدين باخد غرزة وبدخل كده وبعمل العمود وباجي الناحية التانية وبدخل على العمود التاني اللي هو هنا في اتنين هنا، باخد العمود دوت واشبك هنا وادخل واعمل العمود التاني. تمام. بطلع شوية وباخد العمود التاني الموجود في نفس الايه المكان كده وبدخل الخيط بالشكل ده وباجي اطلع على العمود الاساسي اللي من تحت بمشي فيه وهاجي الناحية التانية اهو العمود الاساسي هنا الغرزة بتاعته اهي بشبك فيه وبعد من العمود اللي وراه بالشكل ده برفع شوية واخد العمود اللي وراه وامشي في غرزة السلسلة بعمل العمود ارفع شوية واجي العمود اللي وراه اهو وادخل فيه الخيط واطلع. طبعا لقيت الخيط واسع بقى ايه بضيقه اشده شوية بصبعي ده واضيقه. تمام. برفع شوية ارفع شوية عشان ما يفلتش مني الخيط وباجي الغرزة اللي وراها اهي. تمام. بشدها شوية برضو علشان ما يبقاش واسع قوي يبقى فيه من فراغ كبير هنا. تمام. بوضح لنفسي الغرزة اهي كده بعرف مكانها وبدخل بالخيط كده بعمل الغرزة العمود اللي وراها. تمام.
مهم قوي ان انا اعرف الغرزة فين. تمام اهي بعمل برفع، باخد الغرزة اللي وراها، بطلع اعمل عمود. تمام برفع، اخد الغرزة اللي وراها، بعمل عمود في السلسلة، الغرزة اللي وراها، باخد العمود في الغرزة. خلي بالنا بالشكل ده في السلاسل اهو كده. خطوة بخطوة نقدر نعملها. الخيط ده عمل طبعا زي ما قلت لكم 12 سنتي قطر الوحدة او الضلع 12 سنتي. انتي لو انتي حابة في يبقى خيط ارفع من كده يعملوا 9 سنتي، يبقى المقاس هيبقى اقل من كده. طبعا كل ما الواحدة تبقى اصغر كل ما الايه، ما البلوزة بتبقى ايه او السترة تبقى ايه، الجاكيت بيبقى اصغر مقاس. نخلي بالنا من الحتة دي كويس قوي. وطبعا انت بتعملي بدوران الصدر، يعني هقولك دلوقتي كام وحدة محتاجاها علشان دوران الصدر. انا كده خلصت اهو، بعمل الركن بتاعي، فباجي هنا برضو الناحية التانية وده بيأكد لي ماشية صح، الاقي فيه 2 غرزة، يبقى انا كده العدد بتاعي مظبوط والرسمة بتاعتي بتاعت الباترون مظبوطة بالشكل ده. بعمل في الغرزة الاخرانية الاعداد بتاعتي انا كده ظبطتها وايدي مظبوطة معايا. باجي امشي سلسلة هنا وسلسلة تانية، وباجي اعمل الايه 2 عمود في النص، واكمل فوق العمود عمود، لان الدور ده بمشي عواميد، فوق كل عمود عمود، وفي السلسلة بعمل عمود، فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلة عمود. بكمل الوحدة بتاعتي يعني بمشي بيهم كده. تمام طبعا احنا خدنا الوحدة قبل كده عشان كده تلاقيني ايدي سريعة، مش محتاجة انتي ايه تشوفي الوحدة، خلاص احنا خدناها قبل كده وعملنا لها فيديو لوحديها، ف بمشي بس بسرعة. باجي الركن اللي وراها هنا وبعمل 2 وبعدين 3، بعمل 2 تاني، وباجي هنا بعمل عمود، العمود التاني، وبدخل هنا عمود عمود عمود، وبعدين باخد الغرزة هنا وبعمل عمود بلفة. تمام انا كده اهي عملت الجزء بتاع الايه الكتف، جزء من بتاع الكتف اللي هي هتبقى السبعة بالشكل ده اهي. تمام طبعا في اجزاء هنا هتتعمل لسه ما عملناهاش. بصوا احنا لو حابين تبقى بالشكل ده بس على صغير يا شباب، بصوا هتبقى كده، وهتبقى الرقبة بحجم صغير، وبنكمل بقى ونعمل زي ما احنا عايزين. بس طبعا دي مش هتبقى تظبط معاكي، لان كده انتي هتضيقي مكان، مفيش مكان للكمام. تمام نخلي بالنا من الجزء ده، فاحنا لا هتبقى بالشكل ده علشان هنا هنعمل تاني وحدة 3 وحدات تاني. تمام بنعمل هنا تقريبا 3 وحدات زي الرسمة بتقول، فهنكتفي ان احنا هوريكم الشكل دوت، وهنكمل طبعا الوحدات التانية لغاية لما نعمل ال7. فتقريبا هتبقى 1 2 3 3 وحدات تقريبا. تمام هعملهم لكم بإذن الله وهنشبكهم مع بعض
ونتقابل بإذن الله في الجزء الثالث أو الرابع من الفيديو. أنا مش هعمله جزء واحد، لأ أنا هعمله أكتر من جزء، علشان كل يوم وأنا بشتغل كده بنزل لكم الفيديو، يعني مش هلحق طبعا أعمله على بعضه، فكل ما هعمل جزء من الوحدة وجزء من التشبيك هنزله لكم. تابعوا معايا بإذن الله، وربنا يقدرنا ونكمل البلوزة، أو حتى لغاية حتى الصدر، يعني لغاية دوران الصدر يبقى عندكم الشكل النهائي، تقدروا تكملوا انتوا بقى لتحت زي ما انتوا عايزين. أشوفكم بخير، وإلى اللقاء. مع تحياتي جان أنصار.